الرحمن الرحيم. هنكمل جزء الفصل التاسع. جزء أمراض الأنف والأذن والحنجرة. خلصنا جزء الأذن. هنيجي نتكلم دلوقتي عن حاجة اسمها اللي هو إيه، الشخير. آه نبص للصورة عندنا هنا. الشخير من الأعراض اللي بتيجي عندنا، بتزعج المريض وبتزعج أي حد بيكون حواليه، وليه تأثير سلبي طبعا على صحة الإنسان ده. هو عبارة عن إيه؟ هو عبارة عن الصوت اللي احنا بنسمعه وقت لما الشخص بينام ويبدأ ان هو يروح في النوم. بنبدأ ان احنا نسمع الصوت. الصوت ده بيكون ناتج عن ايه؟ ناتج عن ضيق في مجرى الهواء. احنا اتفقنا ان الهواء بناخده في الاساسي الطبيعي عندنا من الانف الطبيعي. تمام. ده الاساسي بتاعنا ان احنا ناخده من الانف. بعض الحالات بيبقى عندهم مثلا مشكلة في الانف ياخدوه عن طريق الفم. الفكرة ان ايه؟ الصوت اللي بيطلع عندنا دوت زي فكرة ان لو احنا عملنا ضغط هواء حتى في احيانا الشباك مثلا. الشباك لو انا فاتحاه على الاخر خالص فبيدخل الهواء عادي طبيعي وما بنسمعش صوت. احيانا الشباك ده احنا بنقفله ونسيب جزء بسيط بس، ويبقى فيه تيار هواء عالي فنبدأ نسمع الصوت اللي هو تيارات الهواء العالية ديت، وهي بتمر من المكان الضيق ده من الشباك فنسمع الصوت. نفس الفكرة في الحالة ديت احنا بنسمع الصوت ده امتى؟ انه حصل ضيق في مجرى الهواء. في ضيق في مجرى الهواء. ضيق في مجرى الهواء ده مهم جدا تعرفوها الجملة دي. ينتج عنه ايه؟ الضيق ده هينتج عنه ان يحصل اختلال في تيار الهواء الداخل، سواء كان عن طريق الأنف او عن طريق اللي هو ايه الفم او الحلق. وده هيؤدي الى اصدار الصوت المزعج المشهور. الضيق ده ممكن يحصل في عدة مناطق. ممكن يحصل في مناطق في الأنف أو في الحلق. وفي أمراض تزود عندنا الموضوع ده أو تظهره أو تعمله بشكل أساسي. أمراض دي بتكون على مستوى الأنف أو أمراض تكون على مستوى الحلق. وفي كمان أسباب أخرى. المهم أي حاجة تؤدي إلى إنه يحصل ضيق في مجرى الهواء. أمراض على مستوى الأنف زي إن الأغشية المخاطية الموجودة في الأنف دي نفسها يحصل فيها تضخم، زي الناس اللي بيجيلهم حساسية. الحاجة التانية إن الحاجز الأنفي، يعني إحنا عندنا في فتحة للأنف، في فتحة ناحية اليمين وناحية الشمال. ما بينهم كده في الحتة اللي في النص في حاجز أنفي. بعض الناس بيبقى عندهم اعوجاج في الحاجز الأنفي ده. تالت حاجة لو في لحمية في الأنف. لو جه عندنا في منطقة الأنف دي تعتبر بتضيق برضو من مجرى الهواء. طيب على مستوى الحلق، على مستوى الحلق إن يبقى فيه تضخم في اللوزتين يبقى فيهم تضخم. يبقى فيه تضخم في اللوهات. عشان كده نلاحظ أحيانا في شخص في العادي ما بنسمعلوش صوت وقت النوم، وبعد كده لما بيجيله دور برد بنبدأ إن احنا نسمع ليه الصوت، نتيجة إن في تضخم في اللوزتين أو تضخم في اللوهات. تمام. من ضمن الحاجات برضو اللي تعملها لو في زيادة في كبر في حجم اللسان نفسه أو صغر الفك. يبقى دي كلها من أشهر الأسباب اللي تخلي في عندنا الصوت اللي هو الشخير. أسباب تانية ممكن زي زيادة في الوزن. أحيانا في ناس بيبقى عندهم زيادة في الوزن ويحصل تراكم للدهون في المنطقة اللي هي الرقبة، ويحصل ضغط على مجرى الهواء. أو إن العضلات نفسها اللي موجودة في منطقة جدار الحلق يحصل فيها ارتخاء أكتر من اللازم وقت النوم، بسبب إن الشخص ده مثلا بيتناول أدوية مهدئة، حبوب منومة، أو ممكن حتى من الإرهاق الزائد، مع إن يكون في زيادة في الوزن. مشكلته إن هو ممكن يعمل آثار على صحة الإنسان دوت، بسبب إن دي تعتبر حالة اختناق وقلة الأكسجين وقت النوم. لان احنا اتفقنا في ضيق في مجرى الهواء فيحصل ايه؟ اختناق وقلة في الاكسجين اثناء النوم بشكل متكرر. هيخلي الشخص المريض ده نفسه يحس بعدم الراحة. ممكن ان هو لما يجي يستيقظ من النوم يحس ان هو ما نامش بشكل ان هو مرتاح، وده يأثر عليه ان هو يحس برغبة في النوم مرة تانية والنعاس، وما يبقاش في عنده تركيز اثناء ساعات النهار. كمان تكرار الاختناق أثناء النوم ده ممكن يرفع من مستوى بعض الهرمونات المنظمة للدورة الدموية،
لان كده احنا في عبء عندنا على الجسم، ان الجسم ده مش واصل له اكسجين كفاية، فهيبقى في رد فعل منه علشان يحاول يوصل اكسجين كفاية، فيبقى بعض الهرمونات المنظمة للدورة الدموية هتزيد العمل بتاعها، وممكن يؤدي على المدى الطويل ان يحصل مشاكل في القلب وفي الجهاز التنفسي. لكن ده مش هيحصل طبعا غير لما يبقى في حالات متقدمة. يعني في ناس عادي بيعيشوا طول حياتهم بيبقى عندهم الموضوع دوت بس بنسبة طفيفة، فبمجرد إزعاج في الصوت أو كده مبقاش فيه أثر عالي لدرجة إن يحصل مشاكل في القلب والجهاز التنفسي. المشاكل دي مش هتحصل غير لو كانت حالة متقدمة أوي. طيب العلاج في حالة زي كده إيه؟ أنا هعالج السبب. تمام. احنا قلنا من ضمن الأسباب دوت إن في ضيق في مجرى الهواء، سواء على مستوى الأنف، من ضمن مثلا الحاجات اللي احنا ذكرناها مثلا ان على مستوى الانف في اعوجاج في الحاجز الانفي، فاحنا بندخل عمليات وبنصلح الاعوجاج ده. ان يكون في لحميه في الانف بنشيل اللحميه دي. حصل تضخم في الاغشيه المخاطيه للانف مثلا بسبب حساسيه الانف، فاحنا بندي مضادات للحساسيه دي، نديله حاجه انتي هيستامينك، نمشيه برضو في ساعات بخاخات، بس ما ينفعش يمشي عليها لمده طويله بحيث ان احنا نعالج الحساسيه اصلا. تمام. على مستوى الحلق لو في تضخم في اللوزتين بسبب ان هو عنده دور برد، احنا كده كده بندي العلاج مثلا مضاد حيوي لو كان التهاب بكتيري فيها. احيانا بيبقى التضخم ده نوعية اللوز نفسها مش احسن حاجة، بنشيلها بعملية اصلا. في حالة تضخم اللهاب احيانا احنا بندخل عملية ونشيل الجزء المتضخم ده من اللهاب، تظهر في الحجم معانا. تمام. يبقى علاج الشخير في الاساسي ان هو بيتركز على ان احنا بنقاوم الضيق في مجرى الهواء. لازم بنحدد المكان الضيق ده وقت النوم، وبنعمل اختبارات خاصة عشان نراقب المريض ده في وقت النوم، وبنقيس لينا قياسات عشان نحدد شدة الضيق اللي حاصلة وسببه ومدى تأثيره على المريض دوت. وده كله بيتعمل في مكان اسمه معمل أبحاث النوم. من أكتر أسباب الشخير شيوعا وهو زيادة الوزن، ويمكن علاج ده بإن هو ينقص في الوزن بس كده. الحالات اللي بيكون مصدر الشخير فيها معروف بنعمل عمليات لإزالة الضيق زي ما اتفقنا، على مستوى اللوز، على مستوى اللحمية، على مستوى لو كانت اللوهية متضخمة، على مستوى الحاجز الأنفي إن احنا نعدله، على مستوى تقويم الفك نفسه. تمام. طيب في الحالات اللي بيكون السبب ليه غير معروف، احنا اتفقنا ان احنا بنرجع لمعمل ابحاث النوم. احيانا السبب ده بيكون حاجة زي ارتخاء العضلات، او انا مش لاقيه سبب محدد من الاسباب اللي انا قلتها من شويه دي، في ساعتها انا هنصح المريض دوت ان هو بيستخدم جهاز خاص كده بيقوم يزود ضغط الهواء الداخل للانف في وقت النوم، عشان يوصل الاكسجين كفايه وما يحصلش ايه ضيق يعني في التنفس وقله للاكسجين وقت النوم. الجهاز ده فكرته بتبقى زي فكرة ماسك الأكسجين، بس هو بيتركب على منطقة الأنف بس. تمام. كده احنا خلصنا الجزء دوت، هنبدأ في الجزء التاني اللي هو ايه. احنا خلصنا جزء الأذن بالكامل، وأخدنا جزء الموضوع اللي هو الشخير، وهو موضوع مهم على فكرة. بعدين هندخل تاني حاجة في الأنف والجيوب الأنفية.